السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الله وتقريبا مقطع طويل قصدنا. يوم بنلعب مع أخوي وإن شاء الله باقي 5 7 8. أخوي الحلم اللي منورة بيه. هذا هو. شوف البيت اللي بنيته، بيت له ناس. شكرا. جهز أغراض. شوف الأغراض اللي بجهزها. صغيرة. يلا أبدأ. شوف التصميم حق البيت خرافي جدا، حطيت حلو جدا، بس باقي الأرضية إن شاء الله نكملها في المقطع الجاي. إن شاء الله راح ندخل السيرفر أنا وأخوي إذا وصلنا 90 مشترك بإذن الله. بس كذا طولنا عليكم، خلنا يا أخي يبي ذا. تروح ولا شيء. أوه سعره ضعيف. خله يطلق علي. قسم بالله حتى النوم ما يعرف يطول. يلا دوري. خلاص. شوف الحين طلق واحدة موت، مو طلقتين. اللي يعرف يصوب مو بعد قد هذا اللي يعرف يصوب. شوف وش بيحط، سيف وذهب. يا أخي أغراض واحد ما يعرف يلعب. أتمنى كل واحد يشوف المقطع يحط like واشتراك ويكتب في ال comment أي شيء. اقتل يا حبيبي اقتل. أول شي بنوريكم قسم بالله حتى عليه كل الأغراض. وبس هنا وصلنا نهاية المقطع. أتمنى like والاشتراك وال subscribe. معكم عبد الله وتقامر، مع السلامة. واللي يسألني ليش حطيت اسم القناة كذا، لا أبد، مو بعشان لأني والله العظيم كنت غبي زمان وحطيت وما قدرت أغير. اللي يقدر يغيره يكتب في ال comment الطريقة. بس.